إذا شيعوني يوم تقضى منيتي. وقالوا أراح الله ذاك المعذب، فلا تحملوني صامتين إلى الثرى، فإني أخاف اللحد أن يتهيب. وهنوا فإن الموت كأس شهية، وما زال يحلو أن يغنى ويشرب. وما النعش إلا المهد مهد بني الورى، فلا تحزنوا فيه الوليد المغيب. ولا تذكروني بالبكاء، وإنما أعيد على سمعي قصيدة فأطربا.